Bon, غاب الاداء, bien sûr راح تغيب النتيجه. فريق اتحاد العاصمة جاي من finale, bien sûr راح يكون كيما نقولوا متربص مليح, خادم مليح. مولوديه الجزائر ممكن في الدويره الموسم القادم راح تكون نتيجة شابه ان شاء الله. وكما نقول لك اتحاد العاصمة نحترموا فريق اتحاد العاصمه, mais بصح هما ثاني يشوفوا المولوديه الجزائر, والجزائر كبيرة على كل مواطن جزائري. السلام عليكم. وفوضى وفوضى وفوضى, ماشي منظمة هذه, على وشك تنظيم, تسمى راح تنظم باذن الله. السلام عليكم. ال carré تاع الحر نشهد له كان هاني, ال carré تاع الحر. في الملعب. في الملعب ال carré تاع الحر كان carré هكذا, malgré فوضى منظمه, بصح ولا غير حلوة هايلة. يكون عطاوها له لا, اصبر اصبر, يكون عطاوها له لا والله غير ينظمها الحر, يكون عطاوها له لا والله غير ينظمها. اسمع اسمع, الحر الحر ماشي العالميه.